أهلا وسهلا، يلا خدوه بسرعة. شبه؟ شو لوين مسافر؟ على تركيا. كنا عم نحكي أنا وياه وقال بده يسافر. قلت لحالي بوصله على قصر السلطان ويمكن يعطوني مكافأة لأنه رجعت لهم الوريث الهربان. طيب يا بيترو، بس بدي أفهم، إذا سافرت إمتى ناوي إنك ترجع؟ من شان شو بدي أرجع؟ يمكن ضل بالقصر واستقر هنيك، فهمتي؟ عند الأتراك؟ معقول هالشي؟ إيه أكيد عند الأتراك. ليش أنت مستغربة؟ شو هي أول مرة بعملها؟ بتشوفي بكرة لما أروح لهنيك كيف أبوه رح يدبر لي وظيفة مرتبة، متأكد. حبيبي حبيبي. شوفي. طيب طيب، وأنا؟ شبك أنت؟ شو قصتك؟ شو مشاني؟ أنت من طول عمرك بتحبي تديري هالفندق لحالك بدون ما أكون معك ولا بيهمك. هلأ الإدارة إلك، تتهني بالفندق وباللي فيه. بيترو. شو العمل؟